صافي مشينا فطرت انا وملاك، مشينا قضينا شي شغل في ال commissariat. الساعة ما خديتش لها ال rendez-vous، ردونا، قال لي سيري تاخذي لها ال rendez-vous. وجينا اختي لباب مراكش، انا كنتسنى. شنو هو الصندوق؟ ها هو، الله يرحم الوالدين اخويا. وجينا لباب مراكش نتقداو اللي خاصنا، خاص الملك شي سيروم ديال الشعر غناخذو ليها، ونقضيو شغلنا ونمشيو للدار. نتوما معايا البنات. عائله، جيت من باب مراكش، وقت فات ديال الغدا يا اختي، فات عليا الوقت ديال الغدا. جيت لقيت الدريات مهلوكات بالجوع، طيبت لهم غير شوية البيض وواحد البريدي تاع اتاي، وكنت مرطبه اللوبيا. انا راه ما كنبغيش العشاء البنات وما كنديرش العشاء، ولكن ما واكلين ما والو. اش غندير؟ اش غندير؟ قلت لكم ماما بغينا اللوبيا، قلت انا غنصبها لكم واخا في الليل نردها ليهم. وانتم معايا البنات تشوفوني اش غندير. بغاو اللوبيا في الليل، ما عندي ما ندير لهم، غنطيبها لهم. نتوما معايا البنات. اللوبيا اختي نصبتها، ها هو التوابل كلهم درتهم هنا، راه ما كاينش اللي ما يعرفش التوابل، كلهم هنايا. صافي غنخليها تتقلى مزيان، غادا نسد عليها. غسل الميعنات مرونة الدنيا، بقيت لا كنشقى ما كندير حتى حاجه. ما نقولش لكم الدار راه كي دايرة الدريات، راه هاد الدريات بديت على بناتي نقول الدريات يا اختي، هاد الدريات هما عندي بلا فايده، كيهبشوا من الوسط وكيخليو الجناب. زعما الدريات فقصوني، كتقول لهم شقاو، كيشقاو الوسط وكيخليو الجناب. ما نقولش لكم الدنيا كي ولات عندي، راه ما بقيت لا نشقى لا نطرف لا حتى حاجه. معوله الدريات، نجي نجري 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 في الزنقة، وملي نجي نعيا نعيا نتلاحكا. والبنات كان البنات اللي كيشقاو كنقولوا نتوما تشقاو كلشي، ولكن ما هو شقا، الدار كلها توسخت عندي اليوم. جاهم البرد، قالت لي غسلي الماعن، انا غسل الماعنات، نغسل الماعنات ونصب لهم الغدا. هذا ماشي غدا، راه عشاء. قلت الغدا راه العشاء، انا حيت باقي ما تغداوش، ديت على اللوبيا كنرد الغدا، قلت لهم راه الغدا، نرد لهم العشاء وغنشعل شوية الفاخر، نطلق شوية البخور. انا هبطت الباب مراكش باش نتقدى داكشي ديال البخور، مشيت تقديت شوية داكشي من عند. نشعل شوية الفاخر. نتوما معايا البنات نغسلو هاد الماعنات. غسلت الماعنات ونشوف العشاء. يا اختي كيتقلى اللوبيا باش تجي زوينة قليوها، عرفتي ملي كتقلى كتجي زوينة، ملي كتقلى تقلى مزيان عاد رويها. عندك العدس واللوبيا راه كنقليهم انايا، شتي ملي كنقليهم كيجيو زوينين. هادشي اللي كتشوفوا غير la sauce، ملي كتقلى كتجي زوينة البنات. درت الفاخرات يشعلوا، ها هما البنات الفاخر غيزهر وغنوريكم اش غندير به. العائلة غنوريكم علاش مشيت لباب مراكش. انا هاد الوصفة غادي نقيسها، صدقت ليا اقسم بالله العلي العظيم اللي كاين غنقول لكم كانت زوينة، غنقول لكم ديروها لوليداتكم وديروها في محلاتكم راها زوينة. ما صدقتش ليا غنقول لكم البنات ما صدقتش ليا، من هنا 3 ايام 4 ايام غنرد عليكم الخبر. انا البنات هاد الايام ما نقولش لكم حالتي كي دايرة، ما عرفتها من عند ربي، ما عرفتها من عند العبد. انا مريضه، وليداتي مرض، ومون الدار مريض، كلشي مريض، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي اللي واقع لينا تدرجت. مشيت الكوميساريه قلت لكم جمعت الوراق وكلشي، خليت لبنتي ال rendez-vous، تقول لي يقول لي ال commissaire فين ال rendez-vous؟ جايبه كلشي، فين ال rendez-vous؟ عاد درت rendez-vous، يعني وليت كنسى، ولا عندي المشاكل، ولا عليا الضغط، وليت عصبيه، وليت شحال من حاجة فيا. واحد الحبيبه، انا كنقولها حبيبه واختي النيت، يعني انا وياها من طفولتي وداك الشيء، كنهضر معاها وداك الشيء، وعاودت لها المشكل اللي عندي. قالت لي ماجدة عليك بالفاسوخ الوسقي، عليك ماجدة بالفاسوخ الوسقي والميعه. وحاشاكم انا عمرني ما تجرأت في الفيديو نهضر به هكا ولا شي حاجه، غير سمحوا لي، اللي يكون مع عائلته مع وليداته وداك الشيء، سمحوا لي على هاد الهضرة اللي غنقول ونطرف راسي. راكم عارفين تستعرف من كل جوي، الحياة في الدين، من كل جهة طرفي راسك تحسني وتاخذي داك الصغد، سمحوا لي، وتجمعيه في الفاسوخ والميعه. جمعتو يا اختي مزيان، جمعتو. وملي سولت العطار قال لي مزيان، قال لي الا كنتي حاسه براسك شي حاجة ولا كنتي حاسه بان عندك شي حاجة نيت وداكشي، قلت لي حسيت براسي. والانسان راه كيحس الا تبدلت فيه شي حاجة راه ضروري كتحسي، ماشي ما كتحسيش. قالوا لي ايد وحده تخلطيهم. شديتهم اختي وخلطتهم، ها هما 10 دراهم ديال الفاصوخ راه شوية، النميعه اللي خديت 5 دراهم فيها النيت. شديت اختي الفاصوخ الوسطي ودرتو هنايا، خلطتو ودرتو هنا. انا نحلو لكم، سمحوا لي ما وريتكمش ملي خلطتو. مرة اخرى ان شاء الله ملي غنشريو، وقلت لكم صدقت بيا وحسيت براسي تنفس ورجعت كيما كنت، لاني ما بقيت لا نشقى لا كندير حتى حاجة. اليوم راه بزاف العشاء غديت، وراه بغيت نقول لكم ثاني غدا ما بقيت ندير لا عشاء لا غدا اصلا، ولا هو الكاسكروطات وداكشي تاع بناتي المريقه توحشوها. فهمتي كيفاش خلطت؟ حتى حنا راه كنتعلموا غير من الناس وكنسولوا داكشي. الانسان يسول اللي عنده الوليدات واللي عنده المشاكل وداكشي، علاش ما يسولش؟ نسولوا علاش. ها انتم يا انا درجه البنات باش تعرفوني ما كنجمع ما كنديرش هادشي ديال البخور وداكشي، انت ما عنديش حتى مجمر كاين الناس. انتما اش دايرة؟ انا درت غير زلافه ودرت فيها شوية الفاخر ودرت طبيصيل لتحت باش ما يطردكش، ودرت بحال ما كون غنطلق بنات البخور. بلاتي انا غنشويه نهبط الكاميرا باش تشوفوا الفيديو. يطرق فهمت؟ ايوا شوية البنات، هذا راه مخلط بالام، حق الام نسيت هذاك الشيء اللي غادي تضطر في راسك بيه تكوني انت الام، ما تفوسخي بنتك وتفوسخي ولادك. حسيتي بولادك طاريه لهم شي حاجة وعندهم شي حاجة، تفوسخيهم انت بهذا الشيء. الام تضطر في راسها وتخلط مع هذا الشيء وتفوسخ وليداتها. الناس اللي قالوا لي راه قالوا لي بالتجريب وقال لك الحمد لله ونشكروه هو اللي خلينا، لان قالت لك الدرجة اللي كنا غنتسطاو اللي كنا ما عرفتش غيوقع لينا، قالت لك بها التفوسيخه نحمد الله ونشكره. مالك غتنوضي تفوسخي تلقي شعرك وداكشي، نتوما غتشوفوا بنتي اللي غنفوسخها بهذا الشيء. مالك بنتي اللي غادا تبخر هي الاولى. انا غنوريكم مالك غتفوسخ. انا بعدا كنت وسخت ولكن خصني نتفوسخ بنياتي يا اختي. صح انت غنفوسخ مالك اللي كتقول لك مالك جاتك الريحة زوينة. مالك ما بغاتش توقف قدامكم، حشمت ما بغاتش توقف قدامكم وتفوسخ. قالت لي ماما تتحيدي الكاميرا عاد غنلبس كاندوره ونتفوسخ، حيت خاصك تلبسي كاندوره، غتلبسي كاندوره وما تكوني لابسه حتى حاجة في الملابس الداخلية لتحت، وغادي تخلي البخور يطلع معاك لا في شعرك لا في كل شيء. شعري مع باغاه، مع شعرك باغاه. اي كتفوسخ بنتي وريحته غزاله. صافي بارك عليك. سي محمد اللي كيعمر اتاي، كون كحلتي على بكيه تاتي. ماكش فيا، ماكش فيا، قول ماكش فيا. ها اش درتي؟ ها اختي تشحيرت. هذا راه الفاخر، ما تديوش عليه شي، عندنا الفاخر تم كوكوط تليفون ديال الجزاره. لا ما ديرش العربي ما كيشربش الحلاوة. ما ديرش ليه السكر. درتي لنا اتاي الجزاره اليوم، سحبنا واكلين الشوا. شعل الكركوط. اي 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 اي، وكحلتي يا خويا سي محمد، كحلتي يا شحال راهي كاع. رد رد، راجعوا راجعوا راجعوا، خليتيها بالباكيه. هذا صوص الصينية. شتي طبسيله اللوبيا شحال جازين، شوفي جات فنه حيت في الليل، انتي حيت في الليل وان كانت بالنهار. ولكن البنات انا نوريكم المطيشه اللي كتجي فيها خطيرة. هادي كتجي فيها هاد المطيشه كتجي في اللوبيا زوينة هي والعدس. كندير مطيشه وحده حبه وكنطيب بها، هادي احسن من ديال الحك. هادي كتجي خطيرة فيها اللوبيا، جربوا في هادي في اللوبيا كتجي زوينة. جبت عينيا اختي، جبت عينيا، فنه كتجي فيها هادي، كتجي فنه. شو كي جات في الختوريه. وخوي بالك.